شلون استقبلت اول يوم العيد؟ بالعيد احنا ما حد يجينا. شعجب؟ والله اقرباء ما عندي. ليش ما عندك اقرباء؟ يعني اذا يجون اقرباء يعني فشي. صلة الرحمة انقطعت يعني؟ اي صح، ما حد يجينا. زين، شعجب انقطعت؟ مرات ادق الباب على الجيران، اقول لهم يابا تعالوا يمنا، ما حد يجي. صدق؟ اي والله. هيك انت تحب اللمة وما انا احب الناس تجي وكذا وهاي. حلو. يعني لحد الان اذا اجتنا بنيه للبيت غير يجوز نحرق نار بالبيت ونظل نطفر عليها شلون الهنود. هاي شنو؟ احكي لي، سويت خالك كليچة العيد لو ما سويتها؟ كليتشه يعني جيراننا يسوون لنا اياها ويدزونا، احنا ما نسوي. شعجب؟ والله طحين ما عندنا. يلا ان شاء الله ان شاء طحين الله. صفر. انت دا تحشش علي؟ لا لا يابا. والله دا تحشش جاي علي. احكي انا ما الحقيقه. أقبل. لا لا، جاي احكي الحقيقه. ها. اي والله. الحقيقة. اي والله. زين، تاكلون اول يوم بغدا شنو؟ دولمة، تشريب، هبيط، خلاص سوي. كل اللي يقول لك نسوي دولمه وهاي ما ياكلون دولمه. هاي شلون يعني؟ هاي هيك بس بالاعلام، بس بالاعلام دولمه وكذا وهاي. يعني شلون عايشين حياتهم؟ زين، انت شلون اكتشفت العفو هذا الموضوع يعني؟ نجيب يعني شيء طبيعي، نجيب دجاج، نجيب لحم. اي بس مال دولمه وكل اي واحد يلتقون بيه قبل يقول دولمه ونسوي إيه، مقلوبة يعني إحنا وكذا. كشعب عراقي إيه صح. لازم يسوون دولمه لان إيه صح. الدولمه هي تجمع العائله. والله ذيك المرة شاركنا بيها انا واخوي الكبير، جبنا دولمه، اشترى اللحم علي والسلج عليه والتمن على اخوي الكبير، وصارت عركة يعني لان واحد ما حد اكل الحصة صح. يا صدق كذب؟ هاي هيك انتو؟ ايه. شو توجه رسالة لعائلتك، امك؟ اني والدتي أهلك؟ متوفيه. الله يرحمها يا رب. الله يحفظك. اخوك شو توجه له رساله؟ اخويا ان شاء الله كل سنة هو بخير ويعم على البلاد مالتنا بخير. الله يحفظه يا رب ويخليه الله لك. يسلمك. شكرا.